بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. أنا فاطمة پنلیکر زوجة مشتاق پنلیکر من برار ڈسٹرکٹ پالگھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع قصة إبراهيم عليه السلام. قبل الأيام قصيرة جدا كان في قرية رجل مشهور جدا اسمه آزر، وكان آزر يبيع الأصنام، وكان في هذه القرية بيت كبير جدا وفيه أصنام قصيرة جدا، وكان الناس يسجدون لهذه الأصنام، وآزر أيضا يسجد لهذه الأصنام. وكان آزر له ولد رشيد جدا اسمه إبراهيم، وكان إبراهيم يرى الناس يسجدون ويعبدون للأصنام، وكان يعرف أن الأصنام حجارة والأصنام لا تتكلم ولا تسمع ولا تضر ولا تنفع، وكان يرى أن الذباب يجلس على الأصنام فلا تدفعوا، ولا فأر يأكل طعام الأصنام فلا تمنعوا. وكان إبراهيم عليه السلام يقول في نفسه لماذا يسجد الناس للأصنام؟ وكان إبراهيم يسأل نفسه لماذا يسأل الناس الأصنام؟ وكان إبراهيم ينصح لوالديه وقومه، وكان الناس يكذبون ولا يفهمون. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.